السلام عليكم، كيف حالكم شباب؟ ان شاء الله طيبين. معكم عبد العزيز ورجعت لكم بالحلقة ال10 من لعبة Plague Tale Innocence. قبل ما نبدا اضغطوا زر like و subscribe، دعموا اخوكم، وشكرا لكم على دعمكم بالحلقة الماضية، الله يعطيكم العافية، واتمنى يا رجال انكم توصلون دعمكم وخلونا نكمل اللعبة الجميلة جدا هذه. بسم الله. طيب، اخر مرة يا شباب على اساس انه هيوغو راح، فلازم الحين نروح ندور عليه ونلاقيه. ان شاء الله اللي راح نلاقيه. Go on. Hugo! يعني انا ما اعتقد انه قريب هنا. Where can he have gone? ممكن انه بعد صراحة. Think, Amicia. Think. عشان هم كانوا نايمين وقاموا لقوه ما هو فيه، فيعني تلاقيه ممكن مشي من زمان. يعني هو صغير كمان، يعني ان شاء الله A village? انه بخير دحين. Here? Hey! اوه، هنا في صوت. Did anyone see a child come through here? الناس قاعد يقفلوا البيبان. Oh, Amicia! Are you feeling better? How is the little one? Clovy? هذا مين ذا اللي قاعد يناديني؟ Is that you? Have you seen Hugo? نشوف. Did you shout at him again? No, اوه، هذا absolutely العجوز اللي not. جينا عندها بداية اللعبة. Times are hard enough already without you two arguing. But we weren't arguing anymore. Amicia, a child never runs away without a reason. Open the door. I'm going to find him. All right, but be careful. انا اعتقد انه راح هيوغو يعني يدور على امه. An ill wind is on its way, Amicia. عشان قبل الليلة اللي What is going on? قبل ما يشرد يعني يا شباب، الليلة اللي قبلها كان قاعد يسأل عن امه. Come with me. Laurentius? فاعتقد انه راح يدور عليها. Where is Hugo? He's gone. I knew this would happen. I did take care of him. Then why did he leave? I don't know. I did everything I could to protect him. Even horrible things. It is easy to spill blood, but to love, to protect. I'm going to find him. Then go, and pray there is still time. Mummy, I hear a noise outside. هذا صوت، هذا هيوغو. That's him. يا سلام، ان شاء الله انه هنا. Mother? Amicia, هذه come here. امها. Yes, mother. تكون قاعد تتحلم هي ولا تتخيل شيء. If he's back, it's because he's not very well. But I did everything. You hid the truth from him. But His emotions, Amicia. I warned you. Let me see him. He doesn't want to see you. هذا كل شيء في ورا. Mummy? I have to see him. He doesn't need you anymore. That's a lie. Go on then. See for yourself. معقولة هذه امها كذا واقفة؟ صراحة شوف اتوقعها تتخيل. نشوف كذا. Hugo, are you all right? No. What's the matter? Why did you leave? Why didn't you tell me Mummy was alive? It was for your own good, Hugo. That's not true. You didn't want me to know. Don't say that. You're jealous. Jealous. Let go of me. Hugo, no! Hugo. Where are you? ها، كانت تتخيل. الحين بنروح ندور عليه عاد من جد، بس كني سامع صوت وان شاء الله انه قريب. It's him. I want to go home. Hugo, خلينا نشوف هناك. Go. He's there. هذا الحراس. Thank you. Stop shouting! Where's your sister? طيب، هذول من غير خوذة. نقتلهم على طول. She would make a nice little bonus on top. نقتل ذا. Laugh while you can. يا سلام، هي اللي بعده، اللي بعده. انهيه. حلو حلو. I'm راح here. ناخذ هيوغو. Everything's all right, Hugo. It's over. Hey, are you all right? They didn't hurt you, did they? No. But why did you go off like that? I heard Mummy. She was calling me. It must have been a nightmare, that's all. I really thought it was her. Okay, الحمد She was لله in هيوغو pain بخير. and She can't feel pain where she is now. We talked about this. باين هو راح يدور على امه She's gone, ومسكوه Hugo. الحراس You have to accept it. وهو جاي على هنا. All right. We must get back to the castle. طيب، لازم نعود للي هي القلعة، بس يعني هي جاية من ورا، يعني ممكن القلعة ورا، صراحة ما ادري. باين انه هو يعني الطريق الاساسي سيدة، خلوه يروح سيدة. Mummy! Amicia, it's Mummy! What? It's coming from over there. We have to go. No, you're not going. Hugo! خلونا نلحقه، خلونا نلحقه. Come back! ما سمعنا صوت امهم، ما ادري صراحة اذا انه يعني حقيقي ولا لا. Mommy, where are you? خلونا نروح نشوف. No, Hugo! There, she's in there. Mommy! Stop! It's not her! No! No! Hugo, I need you! I'm coming! Where are you? It's not Mommy, Hugo! Mommy, I can't والله ما اقدر اجري، ما اقدر اجري. No! No! Shut up! Let go of me! I did it for him! And I'll kill you again if I have to! I'll kill all of you! No, not now! Hugo! What are you doing? الله، الفيران هنا كثير. ما ادري، ممكن هي لساتها قاعدة تتخيل. No! Where is your sister? Hugo! Run! Get away from him! There is no one there. Come. Let us go. Let us go and see. All right. Hugo! Hugo, no! No! They're going to... هذا فصل جديد اسمه Blood Taste، يعني طعم الدم. It is done. Can I go and see my mother now? Only the Grand Inquisitor may say. But you told me. My words are of no importance. Only those of the Grand Inquisitor. But be sure, you are very precious to him indeed. يا سلام، دحين بنلعب بهيوغو. حلو حلو. I have to find Mommy. طيب لازم نلاقي امه. هي امه عايشة ترى، امه عايشة يا شباب. يعني كل اللي علينا ان نلاقيها، بس اعتقد انهم كانوا يعذبوها حاجة زي كذا. Stop. خلونا نجي هنا نشوف. Four nights in a row I've been on Episanguis duty. يمديني ادخل من هنا؟ When's it gonna end, eh? صراحة شوف معظم مداني، واكيد انه من هنا الطريق. يعني اللعب شوية مختلف مع هيوغو. ما اعتقد اننا راح نحاول نقتل الحراس او حاجة زي كذا. دس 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 دس. لا لا تقولوا راح يجي هنا. غلط غلط، كان المفروض اروح عند النار. شايفين هو يجي ياخذ من هذه. حظ الحمد لله حلو، ما جاء الجهة اللي انا فيها. الحين خلونا ندس على هنا، بعدين خلاص اروح سيده. وممكن انا دحين عند النور ممكن يشوفني، والله شكله راح يشوفني. لا والله ما شاف. ياخذ ابو شكلك تشيلها ليه؟ دس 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 هنا. والله ما ادري اذا انهم هنا راح يشوفوني ولا لا. ايوه يا روح روح، الله ياخذك روح. طيب ان شاء الله دحين بدنا نعدي. يا هيوغو هي، يا سلام عليك، الحمد لله عدينا. Oh, it's so big. Where's Mommy? Material of materials. Gold unique. اوه هنا في By حراس. breaking you, I clear your way. هذا اعتقد ان نمشي وراه. The way to the blood of the chosen one. واضح وضوح الشمس. بس على مهلنا. ومن فين الطريق؟ يمين؟ لا لا اعتقد انه سيدة، اعتقد انه سيدة، عشان هو ما يمدي يفتح بيبان. طيب من هنا. اوه يا سلام. Someone is coming. اوه. Huh? إن شاء الله ما شافني. على آخر شيء رجعت. والله كان مرة قريب يشوفني. Do your best. The life of the Grand Inquisitor depends on the quality of the distillate. حلو حلو، طيب نعدي دحين من هنا ولا من هنا؟ لا تجننوني. لا والله يا رجال انكبت، والله ما ادري فين الطريق. تتحرك انت ولا لا؟ ناس من هنا ما في اي طريق. انت بتتحرك ولا ايش نظامك؟ والله الطريق ما ادري من فين. خلونا نرجع لهنا. طيب الطريق اجل معناته ما هو سيدة. اوه في حارس، في حارس. هاخذ ابو شكلك، هذا اللي قاعد يلف. نشوف كذا. شرجتك واقف ولا؟ حلو. ايوه الطريق من هنا، ما هو من هنا كمان. هي هذه الفتحة، شايفين الفتحة هذه هي اللي لازم اروح منها. خلونا نرجع بسرعة قبل ما ذا يجي. هي هي هي. خلونا نجي اجل من هنا. ايوه الطريق من هنا. الحمد لله ان جبناه. طيب في حارس هنا، اعتقد اني امر من هنا، بس ما ادري اذا انه راح يشوفني ولا لا. ان شاء الله ما راح يشوفني. تعال على هنا. القوارير هذا اعتقد لو لمست على طول راح يشوفوني ويسمع يعني صوت اني جاي. The boy's blood will restore the power's equilibrium. يمين يمين هي. Ad ignem. Ad lucem. ايوه تروح على هناك. طريق من هنا ان شاء الله انه من هنا. والله هناك ما ادري ايش فيه. ممكن طريق مسدود من هناك، الطريق الاساسي يبغى انه من هنا. ايش عندنا هنا؟ اوه هنا كمان في حارس. السلام عليك، لا تلف لا تلف. لا لا الله يستر. طيب الحمد لله طريقنا ان شاء الله انه من هنا. 20 barrels. We have almost reached the objective. I hope so. Because that's all we'll be able to والله ما ادري كم ما شافني. It's already a miracle that من هنا من هنا. Body can take such quantities. يا سلام عليك يا شيخ على شغلك النظيف. City during the conjuration. You on the list? Yeah. I'll be on the square in front of the cathedral. Oh, so you'll be right next to the Grand Inquisitor when he frees us. لا من هنا ما في طريق، مدري اطب فيه. اها من هنا. بس الحارس ذا ايش اسوي فيه اللي قدامي؟ ايوه تحرك. يا سلام عليك. Be brave. ان شاء الله ما يلف. على هنا على هنا. يا سلام عليك. طيب مع الدرج ذا، هو واضح انه مع الدرج ذا، بس خلوا ذا يرجع. اللي قدامي ذا اللي قاعد يسحب بالحبل اعتقد من اللعبة نفسها مبرمج انه ما يلف على ورا. بس خلونا نستنى ذا يرجع فوق، يصير خلاص بدنا نعدي. تحرك تحرك يا ابن الذين تحرك. لازم ارجع لهنا بالبداية. ما اظن بدا يخش من هنا. ياخذ ابو شكلك. تحرك يا ابن الذين. ياخذ ابو شكلك، انت ايش اسوي فيك؟ اوه في واحد هنا كمان. بدك تيجي من هنا؟ ها كذا يجي. حلو حلو. انا كنت مصعبها وهي سهلة. Well done. Nobody saw me. Like Mélie. طيب طيب هنا. اوه واضحة واضحة. بس خلوا ذا يجي من جديد. على طول اروح المكان اللي قدامي. بس خلوا اللي هو البخار ده يجي من جديد. هي هي، يا سلام عليك يا هيوغو. اعتقد احنا بنعدي من وراه. خلوا البخار يجي كمان. لازم نروح الحين على ذي. يا ساتر قاعد اعدي من قدام انا. اي دحين بدنا نعدي من وراه، بس خلوا البخار يجي احتياط عشان هي هذه فرصتنا. يا سلام ما شافنا الحمد لله. طيب طيب ماشيين صح للآن الحمد لله. ارجع ارجع ارجع. الحمد لله ما شافني، والله لو كنت داعس كان متى شافني على طول. يا الله والله صراحة يا شباب المكان ذا يذكرني كثير بلعبة Dark Souls. يعني كان في مكان زي كذا او يشبه المكان ذا. The mission of the Grand Inquisitor is sacred. His mission was never approved by the Church. I see here only heresy and occultism. And you, you all follow. اوه ايش فيه؟ Shut up. هو راسه ما بين كل فترة وفترة كذا يقوم عليه، عارفين كيف؟ حتى لما كنا نلعب ميلي. ميلي ما اسمها ميلي والله، اسمها صعب الشخصية الرئيسية يا شباب لما كنا نلعب فيها. يعني كان هيوغو فجأة راسه كذا يقوم عليه، فحتى دحين لما نلعب فيه فجأة راسه يقوم عليه، مع انه هو يقولوا مو هو راسه يعني الدم حقه يعني فيه شيء. اوه في حاسة. طيب مع الباب ذاك عدي. على فين بتيجي يا ابن الذين؟ ايوه روح من هنا. يا سلام عليك. Magister, the text clearly mentions the ascension of a child. ما ادري اذا اخذت يمين يشوفني ولا لا. Oh well, let's go and see. هي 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 هي، لا تنزل لا تنزل. ان شاء الله ما ينزل على تحت. اخذ ابوه، كان قريب يشوفني. Just an empty space. Oh well. طب بدنا نعدي من وراك دحين، والله اظن مداني. يا سلام على كلوف، حلو. هي هي ما شفت شيء. هذا معناته جاي جال احمر، معناته راح يجي يشوف. The Grand Inquisitor will gain the adoration of the people, and with it, unprecedented. طيب الى الان ماشيين صح. يا الله الله ياخذ شافني. كان المفروض ندس شوية انا لما يروح الاحمر. طيب نحن لازم ننتبه. وفين اللي يشوفني؟ اوه انتبه انتبه انتبه. Something's there. اعتقد هذا اللي قاعد يمشي هو اللي من اول قاعد يشوفني. طيب جت خيرة جت خيرة، مدري احنا نعدي من هنا بسرعة. The Prima يا سلام. On the cusp of the first threshold, devours the lost. So, اوه في حارس nothing out of هناك. the ordinary here. طيب وين طريقنا من The هنا؟ Tristaroon's research texts are all coded. I give up. I have some good news. They سيدا من finally عندي moved her to the راح basement. يشوفون على طول. So she's going to crack. About time. راح ناخذ ابو شكلك. والله يا مرة قريب. ما المشكلة اثنين، الثاني ايوه الثاني هذاك هو. خلينا نشوف، اخش هنا. هنا بس ندس. اظن نمر من تحت الطاولة لما ذا يجي هنا. ايوه واضحة. يا سلام. طب ليه ابغى ادس هنا انا؟ عشان امر من هنا. حلو حلو. You see, Amicia, I found Mummy. طيب قربنا من امه، ان شاء الله راح نلاقيها. خلاص هنا بدأنا نجري. هدي هدي. She's in the basement, they said. I have to keep going down. طيب يقول على حسب كلام هيوغو، يقول انها بال basement، يعني بالبدرون، يعني على تحت. بس كيف ننزل على تحت؟ ما شايف اي طريق يودينا على تحت. ممكن من هنا. وش في وراي؟ في احد؟ هذا قدامي، ذاك ابن الذين، قايد حقهم. هنا في شيء، الطريق هو أصلا من هنا. والله أظن السيدة من عند هذاك. هذا إيه ذا؟ كان شفت شيء معي هنا؟ لا لا، ما في شيء. طبعا شايف في واحد قدامي، شايفينه اللي جالس على الكرسي. It's too big here. That man, who is he? هذا شفناه أعتقد قبل كم حلقة، اللي كانوا يدوله إبر. يقدر يمر من هنا. أوه مداني. Grand Inquisitor, the Archbishop has arrived. Perfect. Bring him in. Vitalis. Monseigneur Gautier, I trust your journey went well. Now spare me your niceties. We grow tired of your little game, Vitalis. A game, Archbishop? Can a game change the future of the world? Listen to yourself. You have completely lost your mind. And all this is... If I may, it's important. We have the blood of Hugo de Rune. Have you tested it? Yes. Alas, Monseigneur. The boy should have reached the first threshold already, but it seems something in his blood has slowed the process. The macula is still in its original state. No matter. If the books are correct, my blood and his will be bound. When he reaches the next threshold, I shall reach it with him. Proceed. That's enough. You play the martyr. But allow me to tell you the truth. You are a vile heretic driven mad by power. The Pope considers you a threat. Vitalis Benevent, you are to be excommunicated. One can excommunicate a man, Archbishop, but not a saint. Your Inquisition is over. Meaning that a new era commences. One where puppets such as yourself will kneel and beg me to save them. He is with us. Very good. Go and see whether Beatrice de Rune has regained consciousness. He's scary, but I have to follow him. Why does she keep resisting like that? We have the same goal. We both fight the plague. Only our methods differ. وش ياخذ هنا؟ The daughter is making the same error. Stupid. اوه، طب في حارس هنا. حيه، كان قريب يشوفني. لك مرة ما شفت شيء. At ease. Ad ignem. Ad lucem, sir. So, you saw the Grand Inquisitor? Yes. The blood of the carrier flows through his veins. The conjuration will take place. Splendid. The end of the plague is nigh. Indeed. But do not lower your guard. حلو حلو، خلاص الحين بدنا نتبعه. خلونا نتبعه. الحمد لله ما في حارس ورايا. خلونا نكمل نتبعه. The garden. The sky. I can see the sky. Congratulations on capturing the child. أنا لازم أخش هنا، ما أدري أخش هنا. We've been after him for weeks. ما يمديلي. And then he simply turns up here asking to see his mother. مرة ما يمدي دحين اكمل امشي وراه. Seems he has a sense of humor. That he won't be keeping for long. I have to go and see his mother myself. What's he going to do with her? ايوه، طيب من هنا. هو على اساس ده اللي قاعدين نتبعه ترى بروح لمين؟ بروح لامه اللي هي ام هيوغو. خلونا نتبع، تبعناه ان شاء الله راح نوصل لام هيوغو. خلوا بس الحارس ده يعدي. لا لا تثبت هنا، الله ياخذك. الحمد لله تحرك. اوه. He's leaving, quickly. انت ايش اسوي فيك انت؟ مشكلة في حارس هنا. يو هذا مدري يجي من وراه. والله مرة ما يمديني اجي من وراه. هيا هيا هيا، تسفر الصندوق ده. يا سلام عليك. اوه في حارس قريب هنا، بس خلوا ذا يجي ويلف على ورا. يصير خلاص مداني اكمل طريقي. وهو من هنا، من هنا. طيب انا طول مني جوا هنا ان شاء الله انا بالسليم وما راح يشوفوني. فين فين؟ اظن في حارس قريب. والله ماني شايف احد. هنا في حارس؟ لا ما في. خلونا دحين نخش من هنا، وين الطريق من هنا؟ اوه اللي قدام ذاك ايش اسوي فيه؟ الا ذا الباب مفتوح، هذا كلام ثاني حيكون. ارجع لورا، ارجع. طيب خلينا نجرب اجي من هنا اجل. طب هنا في حارس. لا لا مرة مرة مو يعني طريق يمين. تريدك راح يشوفني يمكن. اجرب اروح يمين. اوه في واحد قدامي كمان. لا لا مرة الطريق ما هو يمين واضح. طيب بس لكن الطريق من فين؟ والله اظن اخلي ذا يقرب يشوفنا على خفيف. تعال يا عبيط تعال. والله ما اظن يتحرك ابدا، ما اظن اللعبة تبغاك تسوي كذا. يا سلام هذا هو. في احد وراك؟ ان شاء الله ما في احد وراه. يا سلام، صدقوني يا شباب مرة طولت لما جبت الحل ده. شفت شي ما شفت شي، بتجيني انت على خير. يا سلام ان شاء الله دحين راح نشوف امه. ليه في طريق من هنا غريبة صراحة. طيب خلونا نكمل نتبعه. سك الباب ليه؟ Oh no, another way, quickly. Another way quickly. معناته بيجون حراس ممكن. Is that right? The child turned himself in. طيب جاء الطريق من هنا. انا قلت يعني باين انه في طريق من هنا. As I was telling you, this guard was devoured, but not completely. الحمد لله ما شافني. His bones were cut هاخذ ابو اشكالك، وش قاعد تألفون انتم هنا؟ For what purpose? To incorporate them into that material we find everywhere. You mean their nests? They use our dead to build their nests. Precisely. And if we do nothing, خلونا at the rate the dead are accumulating, the nests will والله ما بطل وراه. ان شاء الله الطريق كده صح. to form one giant nest. كنا سامع صوت الفئران. الله يستر. These rats. Why can't I hear you like the others? Seeing as we have to transport them. You have nothing to fear from them. Meticulous crossbreeding and a من هنا little بدنا نمر؟ لا لا ما alchemy has مداني. tempered their instincts. Not to mention a radical change of diet. Good. اوه، هنا في حارس او سجين، ماني متأكد. Hey, kid. Help me. Help me. روقنا بلا help me يا عمي، خليني اساعد نفسي انا. ياخذ مو ذاك ازعجني، help me help me، ما خلاني اعرف اركز. Help me. اقول لك اسكت، هتفضحنا بال help me help me. Hey, die quietly. We're trying to work here. I'd rather he waited a little while. Rats prefer fresh meat. Damn you. الله ياخذ ابوه، قاعد يطلطل. انا بس اخش منه بسرعة. يا سلام عليك. اوه، واحد هنا كمان قريب. Savor this respite. يا الله، شوف ايش قاعد يسوي فيهم. Your death is not an end, for your blood shall nourish a new race of angels. They shall be your children. Your شكله لازم ندس هنا. It's horrible. والله ما ادري اذا انه راح يشوفني هنا ولا لا، ولا كان ما ادري من اول اعدي. اعتقد ما ادري اعدي، خلونا نعدي. طب فين الطريق؟ وانا ماني شايف اي طريق. اعتقد من هنا. اوه، من هنا. It's him. He's going to get Mommy. طيب، الحمد لله، هذا رجع نمشي وراه، هو اللي راح يوصلنا الطريق الصحيح. خرب بيت ابوه، باين عليه متعافي. She'll cooperate. يهو، انت تبغى تقفل الباب وراك، خليه مفتوح. نشوف ممكن طريقنا احنا من هنا. والله ما نشوف اي طريق من هنا. خلينا نشوف من هنا. اوه، من هنا الطريق. Saw Lord Nicholas go past. That de Rune woman is gonna suffer, I'd say. Serves her right. Such an educated woman. She should have joined our side. Oh no, she's way too stubborn. نقدر نخش من هنا؟ لا لا لا، ما No match يمدي. for our torture. قاعد اتكلم على امه يا شباب. He must be near. يعني واضح ان قربنا من امه. يعني شايفين انتم هذا السجون، هم سجنينا هنا. خلينا نشوف ممكن هنا. We can't get out. طب في طريق على ورا؟ هذا الطريق باين سيدة. You wouldn't like it out there, يخرب believe me. بيت، هذا هو. At least here your carcass can still be of value to our ان شاء الله مو alchemists. شايفني كذا. Think yourself lucky. Bastard. الحمد لله انه ما اخذ يسار، اخذ يمين، خلاص يصير ما يشوفنا. Kid, what the hell are you doing here? I have to find my mommy. اسكت بس، استر علينا. You shouldn't. ليه في مدس هنا؟ والله ما ادري، خلونا بس نكمل. فين راح هو، يمين ولا يسار؟ Magistra de Rune, He's talking to Mommy. for the last time, will you answer my questions? Or perhaps you're still upset about what happened to your husband. هذه امه، هذه امه اللي قاعد يكلمها، امه. Right. Our torturer will take care of you. You'll soon have your voice back. Mark my words. اندس اندس اندس، هذا لو شافنا مصيبة. يخرب بيته، يقول لها المعذب حيجيك دحين ويتفاهم معاكي، شيء زي كذا، ويقول لها يعني صوتك راح يرجع قريب. باين عذبوها لما صوتها راح. خلينا نروح نشوف كذا. Mommy? Mommy? Hugo? But so they... Amicia said you were dead, but you're not. Amicia. My darling. You must go if they find you here. No, I'm staying with you. Oh, Hugo. Did they take your blood? Oh my God. All right, Hugo. We'll go together. But you have to find the keys. They must keep them in the room at the end of the corridor. Can you make it there? Off you go then. Go. Be very careful. يا سلام يا شباب، أمه عايشة الحمد لله. بس لكن لازم نهربها من هنا. الحمد لله هي تعرف فين مكان ال keys اللي هي المفاتيح، فدلتنا على مكانهم. فخلونا نروح نجيب الحين المفاتيح، يصير خلاص عشان ننقذ أمه. Everything will be ready. The alchemist will talk. I'm شوف المفاتيح ورا. Just do your job. The captain of the guard doesn't appreciate improvisation, and neither do I. سيدي بدنا نروح. Yes, of course. اللهم Let me know when you're ready. I have to make them leave. Right. This might get me a promotion. ايش اسوي فيك انت؟ طيب خلينا نتبع ذا الحين. الله ياخذ وشكلك تلف ليه؟ والله ما ادري كيف اوصل للمفاتيح، بس خلونا دحين نمشي سيده. والنور هنا ما ادري ليش ما احركه. يعني هو محطوط على الجثث، ما ادري اذا لفيته على الجثث يصير شيء. والله شايف اشياء كثيرة ما ادري نسويها. خلينا نشوف كذا. وقف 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 وقف، انا سحبت على طول ليه؟ خلينا ندس. خلو ذا يعدي. وبين اني جيت الطريق الصح ان شاء الله. عدي يا ابن الذين عدي. نجرب ايش راح يصير. اوه الفئران راح تطيح. Well done. Go away. Quickly now. The key. The key. يا سلام. خلاص يعني الحين كل اللي علي اروح المفتاح. طب الثاني فين؟ هم كانوا اثنين. اها هنا في فئران. I've got to go back. I have to move the rats. I have to move the rats. لازم نحرك اللي هم الفئران. يمديك تاخذ لك شيء من هنا. طيب فين اقرب كشاف؟ حلو حلو، في كشاف قدامنا. They don't like lanterns. طب حطيته على هنا. ها روح للنور اللي بعده. Oh, it works. Shoo. ايوه يا سلام. خلينا الحين نلف الثاني ذا. Don't look. Don't look. اوه المفتيح، المفتيح خلاص قدامي. وخروا عني، وخروا عني. خذ المفاتيح يا هيوغو. Yes. See, Amicia, I'm going to. اوه ايش صار؟ والله مو وقت راسك. طيب الحمد لله خلاص بدنا نكمل. والله على بالي فئران هجمت علي. طيب انا من فين جيت انا؟ اها من هنا. خلونا اخر شيء ذا الفه. بس المشكلة بعدين كيف اعدي انا؟ خلونا نحط بالبداية ذا على هنا. They can still get by. I have to get them out of there. Maybe with the other lantern. طيب خلونا نحرك الثاني ذا. خلوني احركه على هنا. خلاص ما نحتاج نحطه على هنا. ايوه كذا تمام. يعدي من هنا. خلونا الف النور ذا جهة المخرج. يا سلام سلم. وذا اللي نبيه. هذا الحين نخرج بس ان شاء الله ما يجوني من هنا. يا سلام. حلو حلو. خلاص اخرج. Mommy, I did it. Well done. Come quickly. هيا هيا هيا، خلينا نفك السجن حقها، خليها تخرج. It's all right. No one will hurt you now. My hero. How do you feel? Your head. It talks to me all the time now. And what does it say? It says it wants me to join it. The first threshold. Mommy, I'm scared. We'll never get out of here. We don't have a choice. If I am with you, the voice, are you ready to reply? Hugo, can you hear them? Yes. They all have the same voice. The one that makes my head hurt. Don't try to ignore it. Embrace it completely. Don't be afraid. Yes. بعد صارت عندنا قوة جديدة. Everything is all right. يا سلام عليك. My headache's gone. It was the macula, but you answered it. Let's get going. وخروا عني، وخروا عني. بدنا نحرق الفيران. They must have let rats loose on the prisoners again. What? Rats? No! No! شرد. يا سلام، ما يمدي أحد يجيله دحين. Hugo, this is not a game. This power is dangerous. You have to control yourself. Yes, Mommy. والله طلع الولد عنده قوة خارقة وما ندري. That's my disease. يا سلام. Sick, Hugo. It's a gift. I'll explain later. A gift. You're going crazy. طيب قدامنا في حارس. نقدر نسوي له شيء؟ What the hell happened? والله ما يمديني أسوي شيء. في فيران هنا، يا سلام. يا روحوا له بالله. تعالوا تعالوا بالداخل اسحبهم. والله ما أدري ليه ما هم راضيين يجون. مو لازم أوديهم عنده. خلاص كله علي أنا أمشي كذا. I'll push them back. Only until we can get through. Don't overdo it. I'll try. وخر عني، وخر عني. طب طريقنا من هنا معناته. وخر عني انت، وخره. يلا خلينا نبعدهم كذا. ايش عندنا هنا؟ Roads are in a terrible state. How are we going to deliver this? خلينا نلف ذا عشان نجيب الفيران. All we need now is to lose one of these cages. Be careful. تعال يا حبيبي انت هو. يا سلام يا ابن أم يا قروب. يا سلام يا ابن أم يا قروب. They don't want to listen to me. يا سلام يا ابن أم يا قروب. يا سلام عليك. Rats! Rat! Black rat! Fuck! Help! وخر عننا، وخر عننا، خلينا نخرج. شيلهم، شيلهم. طيب روحوا عنا، الحمد لله. خلاص الحين نعدي. طيب خلينا نسحب الفيران دي. ايوه، روح على هناك انت هو. يا سلام عليك. ويلك جو من جديد. خلينا نحطهم على هنا. ايوه، هي، خلينا نعدي. يا سلام. Are you still all right, Hugo? It feels a bit funny. It will make you tired. That's normal. Tell me if you feel poorly. Yes. ايوه، حطهم على هنا. اي، خلينا نعدي. يا سلام، صراحة كذا لعبنا بهيوغو مع البنت هذيك يا شباب، اللي هي يعني شخصية رئيسية باللعبة. أبدا ما راح نعاني. خلاص هيوغو يسوي القوة ذي، يشيل الفيران عننا. يا سلام، هي. Mummy, why do I know how to do this? It's the blood that decides. It's complicated to explain. But Amicia doesn't know. No. I'll explain later. We had an argument, Mummy. It's all right, my darling. Let's get out of here, huh? So, Beatrice, you are reunited with your son at last. I know what you have done to him. You have taken what you wanted, now let him go. Oh, you insult me, Madame de Rune. Your son is the natural carrier of the macula, and it has not yet finished with him, which means neither have I. But this you know. Vitalis, let us finish this. Nicolas, you cannot understand. You feel it as I do. Do you not, boy? We are bound by blood now. What do you think, Hugo? Your family grows larger, huh? I beg of you. I promise to help you, but allow my son to leave. His destiny is not to be a de Rune. His destiny is to be here, at my side. You are a monster. A monster? Madame, you have yet to see just how. Kill her! Make it quick and clean. Say goodbye to your طيب، عندنا قوة خارقة دحين. خلنا ننقذ أمه بسرعة. فين المعدوم ذا؟ فينه؟ فين هو؟ فين هو؟ يا سلام. I'm sorry, Hugo. Attack! Kill her! What do I do? Vitalis, stop! في كمان. Just a child. وي، لكن اثنين. فين هو؟ فين هو؟ يخرب بيتك بالرمح. اللي بعده، اللي بعده. يا سلام عليك. You don't have a home anymore. في كمان. God! You are the beginning of the اللي هنا، اللي هنا هو. Future depends. يا سلام. Why are you doing this? Why? اللي فوق، اللي فوق، اللي فوق، اللي فوق. Let me go, please. يا سلام عليكم. I don't feel. يا الله، بينها القوة تعبته. Be strong. Prima macula. It's reacting. Continue. Stop torturing him. I'll tell you everything والله you لسه want في واحد to know. كمان هنا. It's too late. روحوا له، روحوا له. Come on! The child is weakening. اللي هنا، اللي هنا، اللي هنا سريع. The threshold awaits you. السلام عليكم. To the other side. هي في واحد كمان هنا هيطلق. يا سلام. My son, don't. اللي هنا، اللي هنا، يخرب بيته جاي. هيا ابلع المخيس. يا سلام، نهيناهم ان شاء الله. That's enough. Hugo, say something. Hugo, can you hear me? Oh no. He is powerful, but he has not reached the threshold as we'd hoped. Do you know why? Amicia. It's Amicia. How tiresome. But he's close now, and we have other pawns we can play. Take her away. Leave him alone! What else do you want? A lot more. So much more. And you will stay here with me to make sure we get it. Do not worry, Hugo. I have complete faith in you. We shall succeed. Amicia! She's awake! Stay calm, Amicia. Hugo. Arthur and I tracked you down, but You disappeared for 3 days, Amicia. You almost died. We were so worried. Hugo. Leave me alone. مكتوب بعد شهر واحد. Come on, stop dreaming. The others must be up. The rats will be coming. We need to light the fires. I want it. Come on. Okay شباب، كذا وصلنا نهاية حلقتنا. الله يعطيكم العافية على المشاهدة. اتمنى ان الحلقة نالت اعجابكم. اذا نالت اعجابكم يا شباب ما تنسوا تضغطوا زر like وال subscribe دعموا اخوكم، وانا باذن الله اشوفكم في الحلقات القادمة. في امان الله شباب. I'm out. Peace.